وصل عمت عين الزينب، قال له يا سرجون من هاي؟ تقول له زينب ولك تنشد علي تقول من هاي، انا زينب اخوها ما شرب ماي. حرمه ولك يزيد حرمه وغريبة وفاجد الراي، تمنيت لو عباس وياي. تقول له ولك عذرك لو ان تنشد علي، انا بس حرم مو يمنا ولينا، وعباس لو هسه يجينا يخليكم تبوزون ديانا. بعد روح للطف، وصلت للحسين. شوف تقول الروايات.